الشيء اللي قاموا به هاد الاطفال. حاجة اللي ناكد عليها هو ان هاد الناس اللي داو هاد الشيء هم اطفال قاصرين. قاصرين، لا يزيد عمرهم عن 16 سنه، 16 سنه. الاشكال اللي كيتطرح ماشي هو هاد السيارة اللي تهرست. الاشكال اللي كيتطرح هو اسباب اللي دفعات هذوك بهذا الشيء. Donc هنا خصنا نحاولوا نبحثوا عن الاسباب الحقيقيه، الاسباب اللي كتمثل في غياب الاسره، غياب المدرسه، غياب الدوله، لان هاد التلاميذ مضغوطين. ملي كيمشيو ديورهم كيسمعوا والديهم كيحتجوا، كيسمعوا والديهم كيتشكاو، كيمشيو للمدرسة ما كيكونوش مرتاحين، ما كيحققوش راحتهم في المدرسه، كيتشكل عندهم هذاك الشيء داخليا واحد النوع من الضغط. ملي كيلقاو شي مناسبة باش ينفجروا كينفجروا. ملي كتجي، انا كمواطن ملي كتجيني في السيارة كنحمد الله ونشكره لانه ما تاكلش شي جريمة اكثر من هذه. شوف، غير من الحالة ديالو، من الهضرة ديالو، تعرف بأنه ولد الخير وماشي جيعان، وبأن الله عطاه واحد الصبر اللي ما يقدر يصبرو حتى شي واحد. كيفاش شرا طوموبيله ساوي زبالة الفلوس وتحرقات، وكتهضر بديك البرودة وبهاد النصائح واللسان اللين. اما كون كان شي واحد اخر شي جيعان، والله ما يسكت من السبان ولا يعرق بلا ما نهضر.